Voilà. Euh, voilà, la session elle est enregistrée. Elle commence à l'enregistrement. Ben, مرحبا بكم الناس الكل. Alors, je m'appelle Imen Tartak Marzouk, enseignante d'informatique au collège Pilote Sfax, e-twinning ambassador. bon المبادرة هذه الحلوة الحق الفكرة جات من عند صديقتنا فاطمة ووداد ومنيا tout un groupe. Donc, en fait, كانت المبادرة باش تكون juste مع مدام منيا et oui, مع مدام مونيا et madame فاطمة, mais تبارك الله l'effectif برشا فات 90 enseignants. Donc, on a décidé hier soir de diviser le groupe en 4 groupes. وهكاك خاطر كيما تعرفوا السكايب ما نجم يستوعب كان جوست 25 personnes معناتها يجموا يحضروا الفيديو كونفérence. Voilà. Donc, je vais partager mon écran. Voilà, mon écran il est partagé. Ben, alors. Ben, قبل ما نبداو أول حاجة حضرت un petit planning على جوجل كلاس روم. Donc, باش نتعرضوا ل 7 points. Premier point اللي هو comment créer une place virtuelle. Donc, تعرفوا bon يمكن بعض منكم يعرف شنو هو جوجل كلاس روم، فما شكون أول مرة يكتشفوا مع بعضنا. دونك جوجل كلاس روم هذا يسمح لك باش تصنع قسم افتراضي مع صغيراتك. دونك كيما في القسم تبارتاجي لهم لي زيدي، تبارتاجي لهم لي دوكيومون، تعطيهم دي بابي. كيف في القسم الافتراضي هذايا تنجم انت تو انفيت فو زيليف، تعطيهم ان كود وتحط انت الدوكيومونطاسيون نتاعك نتاع الكور، دي كيستيون، دي انونس، دي دوفوار في الكلاس جوجل كلاسروم. دونك هوني باش نكتشفوا كومون كري اون كلاس فيرتويل. بالطبيعه هوني ما تنجم تصنع انت اون كلاس فيرتويل كما يكون عندك كونت جيميل. دونك هيك علاش هو جوجل كلاسروم. دونك يكون عندك كونت جيميل. كومون ريجواندر اون كلاس فيرتويل، تنجم انت تكون ممبر، تكون انفيتي، ولا تكون ممبر في اون كلاس مش صانعها انت، صانعها ان اوتر انسينيون. دونك تنجم تكون موجود فيها. 3 découvrir l'onglet flux. Donc في الجوجل كلاس روم فما 4 onglets flux و travaux et devoirs, personnes et notes. Donc احنا باش نركزوا على الفلو travaux et devoirs et personnes. Donc هوني باش نشوفوا بعضنا comment modifier le thème et gérer les annonces في l'onglet flux. Comment découvrir l'onglet travaux et devoirs اللي هو le plus important بالنسبة لنا. Donc, on est comment créer un devoir, un quiz, une documentation. Au fait, devoir, on a déjà une grille d'évaluation. هوني زاده نجمو نكتشفوا بعضنا لونجلي بيرسون، خاطر انت الكلاس فيرتويل هذايا ما تنجمش تستمتع بيه كان انت. دونك ما عنده فاعليه كان ما تنفيتي دي زونسينيون والا دي زيليف. دونك هوني اكثر باش يكون دي زيليف. Tu peux inviter par exemple des enseignants ou des parents, ou l'inspecteur, ou le directeur, ou تنجم تكون في une classe avec communauté des enseignants, partager مع بعضكم خدم ولا des devoirs, etc. Donc on est comment inviter des enseignants à notre classe et inviter des élèves aussi. Sixièmement, comment modifier les paramètres de votre compte, de votre classroom, نقصد Google Classroom, ou de votre classe. وهوني حطيت l'utilité de Google Classroom أخر حاجة sous forme d'évaluation à travers l'outil Mentimeter. Donc باش نعملوا une petite évaluation. هوني باش نستحقوا لي سمارت فون نتاعكم كانكم كونيكتي بالبي سي. دونك تحطوا بحثكم لي سمارت فون بعد في آخر الساعة باش نعملوا une petite évaluation avec juste 4 à 5 questions. Voilà. Donc هذا le planning. Donc باش نتعدى توا هوني
جوجل. به دونك كيما قلت لكم لازم تكون عندكم كونت جيميل. لكن فما كيستيون ولا حاجه تجموا تقولوا لي. به هوني classroom.google.com. juste tu tapes classroom.google.com. دونك تولي موجود في بون باش نقولوا لي بلاتفورم جوجل كلاسروم. به الوغ لنا صنعت اون كلاس سميتها مايكروبيت كارس معناتها كور ميكروبيت. بون هوني حسب انا الكور اللي نقري فيه خاطرني انسينيون دانفورماتيك مي انت تنجم تصنع الكور اللي تحب عليه. دونك باش نوريكم ان اكزامبل بوي باش نزيدوا فيه معناتها. به قبل ما نوريكم الاكزامبل هذا دونك فما هوني بلس باش نحط هذه اللوطه فوالا بلس لنا دونك لنا عندي rejoindre un cours و créer un cours. دونك هوني بلوتو نسامحوني لاحظوا لنا اللي انا عندي دو كور واحد انا صنعته وواحد جيتي انفيتي فيه معناتها سو فورم دو فورماسيون. دونك شفتوا هوني يجي ما يكونش كور يجي ما يكونش كلاس معناتها تنجم تكون اون فورماسيون انتر دي كوليغ. به باش نمشي توا للكور هذايا. به قبل كل شيء نوريكم كومون كريي ان كور. دونك العاده هوني عمرنا ما نقراو اللي هي هذوما لي كونديسيون الفازات. دونك ديريكت جي لو. به فوالا كريي ان كور. دونك لنا تعطي النون du cours, la section, l'objet et la salle. مثلا هوني نجم نعمل انا cours informatique. نحط section il s'agit du codage et de la programmation. objet bon نجم نحط معرفش انا بون هوني تنجم تعاودوا بيدو. لأن تنجم تحط نيفو 9. créer voilà donc il est créé cours informatique codage programmation code du cours. donc عندي كود لنا هذا هو الكود اللي باش نعطيوه للصغيرات نتاعنا لي زيليف والا لي زونسينيون. بون هوني عندي تيم نجم انا جو سيليكسيون لو تيم البيبليوتيك اللي موجوده في الجوجل كلاس روم ولا جو بو امبورتي اون ايماج. به دونك نجم نستعمل تيم مثلا هذايا. به فوالا alors كيما قلت لكم انه فما 4 اونغلي flux travaux et devoirs personne note. نعم مدام امال. l'écran نتاعي il est partagé. ça va je peux continuer. donc juste Tony ça va l'écran نتاعي. به ok non l'écran n'est pas partagé. نعاود نعمل partage. اليوم في الكابتور ديكرون ديجا ضيعوا نراو ما نجموش نراو بالباهي هنا. بلي كابتور ديكرون تولي البارتاج ديكرون فهمتك. به ويا يمين انا بربي بس ياسر كي تحرك الكورسور خاطر جويد ما يظهرش بالباهي. اوكي
ايمان يا اخي يلزمني نتبع ونعمل معاك الكور حتى انا ولا كيفاه؟ نو تبع معايا، وبعد فما فيديو باش نحطها في اليوتيوب، مع خاطر انا جي انجستري السيسيون وتنجم تتبع en même temps. انا حاطه زوز وتوكا قاعده انا المفيد ليكرون تاعي لي بارطاجي. اللي بارطاجي سي بون. خاطر نرى في نو ما نعرفش شنو اللي نو. امال بالاسم هي اللي نرى فيها كهو. نعم شكون نعرف ما نرى في شيء هيك مدام امال بالاسم هي اللي نرى في وجهها كهو. نرى كان في مدام امال بن بالجيم هي اللي قاعده اون بلان اكران هنا. اني جو في اريتي لو بارطاج. معناتها نحي الكام ما نراو في شيء نراو. باهي استنى. صح؟ كان يخدم عندي نورمال. باهي هنا جو في بارطاجي مرة أخرى. ها démarrer le partage. En principe يجيكم البارطاج لنا هكا سافا. Oui, ça va. Non. Oui, c'est bon. Non, ça va maintenant, oui. C'est bon. Ah, ça va? Oui, ça va. باهي. نور ça va? نور ديما لا. باهي. علاش يا نور؟ انت بالتليفونك؟ لا ça va Annie. C'est bon. سي بون لا بالاورديناتور تو سي بون ميرسي ايمان عايشك. اوكي ريقل باهي خي بيان. ملا سي بون ما كنتش تبع فينا، ملا نعاود شويه نرجع. ايمان ما لي كابتور كلهم ينقصوا لي كابتور. باهي اوكي دونك مش لازم نعملوا دي كابتور على خاطر انا جي انجستري لا سيسيون، دونك من بعد تتحط فيديو كامله راهو سي بون. هو يمكن حبوا اللي يعملوا لي كابتور باش يهبطوا بعد في لي ريزو سوسيو. باهي يا ايمان بروبوسيون صغيره اللي حالين الكام جيست يسكروا تخليو كل البارتاج نتاعك هكا او موان نجم نتبعوا الناس الكل. جو كومبرون الاخرين كلهم بالكام عليه جو كومبرون با. هي هو ديجا كي تنحي الكاميرا نتاعك راهو الديبي يقوى عندك ويقوى معناتها فوالا. دونك يزيد باش نحطوا الكاميرا محلوله. دونك جوست اون ديزاكتيف الكاميرا والميكرو نحلوه كي عندنا كيستيون ولا بروبوزيسيون كيما توا. سافا الناس كل ملا مريقل. باهي سي بيان. Oui, c'est bien. باهي نكملوا. دونك هوني كيما قلت لكم انا صنعت كور كلاس فيرتويال سميتها كور انفورماتيك. كودا معناتها اللوبجي نتاعي هو كوداج اي بروغراماسيون، ولنا اوتوماتيكمون يعطيني ان كود، خاطر الكود هذا هو اللي باش ننفيتي بيه دي زونسينيون اي دي زيليف. باهي هوني عملت ايتاب وحده خدمتها هي سيليكسيوني لو تيم. دونك جي موديفي لو تيم. تنجم تحط مثلا تصويره صغيراتك، تنجم تحط تصويره تلامذتك انت وياهم تنجم. باهي باش نمشي توا هوني خاطر لنا في فلو ما عندي حتى شيء، ما بارطاجيت حتى شيء. جوست هوني عندي كور انفورماتيك. بون انا عندي دو كور ولنا تو لي زيليف وانا ما عندي حتى اليف، دونك مازلت على الاول ترافو اي دوفوار. في لونغلي ترافو اي دوفوار لنا في كريي عندي دوفوار questionnaire, question, documentation, réutiliser le poste. Donc هو بيدو نعاود نبارطاجيه étape. Donc انا باش نبدا je vais créer un thème باش نحط بالتيم باش يبدا الكور نتاعي منظمه. دونك باش نعمل مثلا لو تيم microbit, la coder avec microbit, voilà débuter avec microbit. Bon, عملت باش نستعمل ان كور انفورماتيك خاطر معناتها بون مش خاطر نعرف برشا دي زونسينيون ماهمش دي بروف دانفورماتيك، مي انا باش نصنع كور لي انا مي سي لو ميم برانسيب للناس كلها.
ajouter. Donc, femme session débuter avec microbit. Je nzid plutôt thème, on appelle session. Je nzid هوني microbit ou 1 وبعد باش نزيد microbit niveau 2 باش نحط فيهم لي كور نتاعي. غادي نكتب microbit niveau 2. Voilà, ajouter. Ben, là, باش نحط هذه déplacer plutôt نشوف هذه نجيب شي نحطها déplacer vers le haut هذه déplacer vers le haut. ماذا بينا كان الميكروفون يكون مي s'il vous plaît نسكروا لي ميكرو نتاعنا. s'il vous plaît les captures aussi نقصوا منهم. هاي s'il vous plaît les micros نسكروهم يعيشكم. بون هذا عملت له رينومي خاطر غلط microbit. Voilà. به microbit c'est un bon مش langage de programmation mais يشبه le langage de programmation. نبروغراميو بيه une carte électronique تسمى carte microbit. به donc انا الكور نتاعي في débuter avec microbit niveau 1 microbit niveau 2. donc باش نجي لهوني باش نعمل له توا créer. je vais créer une documentation عندي كور باش نحطه sous le thème débuter avec microbit. donc لنا في الدوكيومونطاسيون عندي titre description. je vais ajouter un lien تو نشوفوا مع بعضنا. donc هوني باش نحط cours microbit. donc مدام إيمان نسيت ترجع شوية ارجع شوية اللي قبلها شوية بركة سامحني. به alors لنا انا هوني je vais supprimer هذيا باش نعاود من الاول. به انا هوني اول حاجه شو انا كي عندي ان كلاس فيرتوال ولا عندي كور انا باش نحضر كور في الكلاس هذيا. دونك اول حاجه انا حطيت ان بلانينغ للكور نتاعي. بلانينغ هذايا فيه 3 تيم. حطيت لي 3 تيم جي كريي لي 3 تيم هذوما عملت كريي تيم 3 مرات. به واذا كان غلطت في الكتيبه نتاعو عندي ديما هاد 3 بوين هذوما بحذا كل تيم ولا بحذا اي كور. دونك فما رينومي سوبريمي كوبيي لو ليان ديبلاسي فيغ لو با. دونك رينومي انا عملت نجم انا غلطت في التيم زايد نعمل سوبريمي. نجم انا نبارطاجي جوست ان تيم نعمل له كوبيي لو ليان نعطيه لصديقتي ولا صديقي الكوليج نتاعي. به انا حضرت الكور نتاعي انا حضرت معناتها البلانينغ نتاعي. دونك توا باش نعمر الكور باش نعمل له كريي. دونك عندي دوفوار كيستيونير كيستيون دوكيومونطاسيون باش نجربوهم الاربعه. حنا تو جربنا التيم باش نجربوا البقيه. ريوتيليزي لو بوست يعني باش نعاود نعمل له كوبي لنفس البوست. دونك جوست معناتها هي بيدا الحكايه. باش نبدا بدوكيومونطاسيون انا خاطر ما نجمش نحضر دوفوار من غير ما تكون عندي دوكيومونطاسيون. ما نجمش نحضر ان كيستيونير ولا ان كويز من غير ما يكون عندي كور. دونك كريي دوكيومونطاسيون باش يجيب لي الفناتر هذيا. الفناتر هذه متكونه من تيتر ديسكريبسيون وعلى اليمين باش تلقاو دوكيومونطاسيون هذيا بور كيل كور شنو هما لي زيليف. معناتها انت هوني خاطر احنا هوني ما حاطيناش لي زيليف لكن انا جو بو سيليكسيوني كلكو زيليف بويسكو انا حاطه 2 كور. دونك ديما جو سيليكسيون الكور اللي انا حاجتي بيه والتيم اللي انت الكور هذايا دوكيومونطاسيون هذايا وين باش تتحط لك. انا باش نحطها في ديبوتي افيك ميكروبيت. باش نبدا الدوكيومونطاسيون تاعي الكور الاولاني باش نحط فيه كور ميكروبيت. نعمل له ديسكريبسيون سي اون ديسكريبسيون فاكولتاتيف ماهيش اوبليغاتوار. donc un journaliste sera partagé pour vous aider à comprendre le codage microbit.
من بعد هوني عندي دو بوطون اجوتي كري نجي الاجوتي الوغ يقول لي تنجم تزيد الدوكيومون نتاعك يعني الدوكيومون باش تحطه في الدوكيومونطاسيون موجود في الجوجل حتى سوت شويه اخرى واش نعملها ما تسمعش هكا ما نسمع s'il vous plaît désactivez le microphone voilà ajouter donc عندي في الجوجل درايف والا ليان والا ان فيشي والا فيديو يوتيوب احنا هذوما باش نجربوهم راهو باش نبدا بان ليان انا دونك باش نعطيه ان ليان عندي موجود في الجنرال به دونك باش نعمل كوبيي باش نرجع لنا للترافو باش نعمل كولي ajouter le lien لنا دونك حطيت دوكيومونطاسيون سو فورم دو ليان عندي ليان خدمته معناتها كور خدمته في شكل بريزونطاسيون حطيت الليان نتاعو تنجم تحط اذا كان انت حضرت اون بريزونطاسيون باوربوينت دونك تنجم تكليكي على فيشي تجيبه من الاورديناتور دونك هذوما باش نجربوهم الكل sinon tu peux créer معناتها انت ما حضرت حتى شيء جوست جاتك الفكره دونك في وقته تنجم تحضر ان دوكيومون كلهم هذوما تابعين الجوجل جوجل دوكس يعني وورد جوجل سلايدز يعني باوربوينت جوجل شيتس يعني اكسل جوجل دروينجز يعني يعمل دي فورم وجوجل فورمز فورمولير يعمل دي فورمولير voilà اموري مريقله دونك جو في بوبليي دونك لنا alors نجم انا هوني ما كملتش مش لازم نعمل له بوبليي نعمل له انريجستري لو برويو اما انا هوني كملت نعمل له بوبليي voilà donc تحت لو تيم ديبوتي افيك ميكروبيت عندي ان كور ميكروبيت دونك لنا في الكور هذايا ديما عندي 3 بوين بحذا كل سيكسيون دونك جو بو لو موديفيي معناتها مش اون فوا صنعت ان كور ولا اون دوكيومونطاسيون ولا اون سو سيسيون سي ما عادش نبدل فيها نو tu peux le modifier le supprimer copier le lien لا نجي انا هوني في ميكروبيت نيفو 1 لا مش لازم نجي دونك نرجع ديما للبوطون كري دونك لنا نجم نصنع نعاود دوكيومونطاسيون مره اخرى و plutôt نجم نصنع un devoir créer un devoir الصوت مقطع سي بون هكايا به هذه un devoir به دونك باش نسميه devoir 1 donc comment allumer éteindre une lampe donc juste لنا نفس الحكايه راهو نفس معناتها تيتر ديما عندي تيتر ديما عندي دي انستركسيون ولا دي ديسكريبسيون ولنا جو في اجوتي بليتو هوني باش نبدل مانيش نعمل فوالا دونك لنا باش نبدل باش نعمل اجوتي ان فيشي الفيشي هذايا نجم نامبورتيه من الدرايف من معناتها الجوجل درايف والا من الاورديناتور نتاعي دونك سيليكسيوني لي فيشي به الوغ دونك باش نمشي للفيشي نتاعي باش نمشي الكور فوالا اكتيفيتي ميكروبيت importer donc نستناو l'importation به دونك هذايا في شكل devoir في des exercices à faire نجم انا نفسر له لنا exercice le devoir comporte 3 exercices exercice LED switch LED on off
فيه زاد exercice à température, comment coder la température. Exercice واحد آخر, comment coder un podomètre. باهي نجي لهوني أنا توا. لنا je vais attribuer نجم أنا نحط 90 30 30 30 date limite. باهي معناتها خاطر devoir هو devoir نجم نحطو sur ولا sur 9 points ولا كما تحبوا نجمو نعملو sur 9 points. باهي باش نلمدو في الاخر الفان. هوني دات باش نحط له دات ليميت وقتاش يجم عنده الحق يخدم الدوفوار هذايا. دونك باش نحط له 1 سيمين ويتسكر الدوفوار نص الليل لو 28 مارس نص الليل. باهي التام دونك نيفو ميكروبيت نيفو 1. هوني حاجه مزيانه برشا يعني جو بو كريي اون غري ديفالواسيون. باهي دونك نجم نستعمل نجم je peux créer une grille d'évaluation ولا réutiliser une grille d'évaluation ولا importer à partir d'un sheet de sheet يعني Excel. أنا je vais créer une grille d'évaluation. Comme un quiz معناتها باش عليا je vais j'ai créé un quiz donc صحيح. أنا هوني هذا دوفوار معناتها صحيت كاني باش نعطيتو معناتها عطيتو اكزرسيسات باش يخدمهم في الدار وهكايا في فورم ان دوكيومون بي دي اف باش يحلهم هو في الدار التلميذ وباش يخدمهم وعلى كل اكزرسيس عنده دي بوين. شفتوا هوني معناتها شنو هما لي كريتير الكيستيون تاعك. اي فوالا عندي دي كريتير وعندي دي نيفو وعلى كل كريتير عندي لي بوين. مثلا الكريتير الاول هو الاكزرسيس نيميرو 1 اللي هو يحكي على ان ليد باش نشعلو ونطفيه sur 3 points. به titre de niveau دونك نجم هوني نحط عندي معناتها حسب انتي الاكزرسيس نتاعك بروغرامي 3 بوطون جيسكو بالضرورة إيمان نعملوهم الكل هذا ما ايه خاطر جربت راني 2 بوطون جربت البارح دونك يحط لي يقول لي لا لازمك تبروغراميهم. باهي سينو انت تنجم تصنع ان غري بالاكسل وتحطها اجوتي ان اوتر كريتير دونك اكزرسيس نيميرو 2 donc لنا coder température point باش نحط لنا 3 بوان. اني باش نحط تيتر دو نيفو فارغ تو تشوفوا اللي هو به اكزرسيس 3. إيمان ما نعرفش اسكو عندي انا برك ولا الكل لكن ليكرون كلامك يوصل مؤخر ياسر ليكرون بريسك فيجي. انت تسمعني ليكرون في شيرة بريسك فيجي معناها سافا ناس كل معايا فما مشكل في الصوت صورة أنا سافا سي بون حطينا سافا نسمع سافا حطينا نسمع لا نسمع اما الإكرام ديكالي على الصوت على الاخر حيث ما مش سنكرونيزي لا بلوبار يقولوا سافا ايمان ما نعرفش انا ابارامون عندك الكونيكسيون اقرب بحذا الموديم.
صدقني قاعدة بحذا دقيق باش نحطوا فيها جري. الديفازاج ديما راهو سي دو على الكونيكسيون طايحة عندك. داكوغ. احنا مريقين. به لنا شفتوا هوني في الدوفوار 1 لنا في الديسكريبسيون ajouter les critères selon lesquels le travail des élèves est évalué ainsi que tout niveau de performance ou commentaire qu'il vous semble utile d'inclure. Les élèves recevront leur devoir accompagné d'une copie de cette grille d'évaluation. Donc هما كي باش يدخلوا للكلاس باش يلقاو الدوكيمون PDF اللي بارطاجيتو انا في الدوفوار avec le grille d'évaluation. Alors باش نعمل enregistrer. مشى به سي بون مالا مش لازم نحطوا لي تيست دو نيفو لي تيتر دو نيفو لي نيفو معناتها به سي بون مالا. دونك لنا حطيت الجري d'évaluation le thème la date les points le cours. donc juste تحطوا لي كريتير مش لازم تحطوا لي نيفو. والله انا البارح جي كريي ويل ما انسيستي باش نحط لي نيفو بيزار. باهي لنا حاجه ياسر مزيانه انه لو دوفوار هذايا اللي يتحط تجم بون شفتوا هوني انا بارطاجيت ان دوكيمون PDF فما فلاش لنا consultable par les élèves modifiable par les élèves faire une copie par élève. donc لنا معناتها l'élève في بالي مفهومه l'élève يجم يشوف الدوفوار ولا يجم ياخذ الدوفوار يبدل فيه ولا تجم تعمل كوبي باغ élève معناتها مش les élèves الكل le même devoir. باهي حنا نحطوها consultable par les élèves publier le devoir. كي هذه كان مع الدوفوار ولا الكور زاده؟ devoir ولا الدوكيومونطاسيون اللي تحب انت خاطر انا ساعه حطيت اللين هيك عليه ما يجيبش يبدل في اللين. راني باش نعمل انا كري دوكيومونطاسيون حتى PDF ما يجمش يبدل خاطر في الكور ما لقيتهاش انا هيك اللي كان انا كريي شنو واش تحب شنو الكور ما لقيتهاش دوكيومونطاسيون معناها انا عملت دوكيومونطاسيون ajouter un fichier صبيت وورد معناها دوكيومون وورد وبعد ما فماش كلشي pour le devoir en principe. كلشي pour le devoir. documentation documentation là donc juste un devoir. alors هي سامحني ايمان في الدوكيومونطاسيون من الدوكيمون نتاعك تعمل لي بارامتر. شنو معناتها بارامتر تقصد به؟ معناها اسكو موديفيابل ولا نون موديفيابل؟ لا موديفيابل لا نون موديفيابل. اي معناها هي تحكي على هذاك لي بارامتر اللي عندك كيما انت تو في الدوفوار لي بارامتر هذوما كي تحط ان دوكيمون وورد يعطيك لي بارامتر هذوما تعملهم من قبل افون دو بارطاجي. اي يعطيك البارامتر افون دو بارطاجي. سونيا معايا شنحوي لك سونيا هنا تو عايشك ما قالتش فيك انا سونيا عايشك يعطيك الصحة حاسيلو به. نجي لهوني باش نستعملوا كيستيونير توا به. الكيستيونير شفت اوتوماتيكمون عطاني جوجل فورمز على خاطر يحب ديما هو يربط افيك لي زوتي اللي عنده. دونك لنا باش نحط عشان كويز كويز 1 les instructions donc هذوما هوني facultatif les instructions نجمو نحطوهم كيما نجمو لا. ولنا تنجم انت تحط كويز موجود عندك في معناتها دي كيستيون دي اكزرسيس تنجم تحط ولا دي كيستيون دي ريبونس فيشي ولا sous forme de lien ولا عندك un document partagé على جوجل درايف ولا une vidéo يوتيوب. سامحوني sinon تنجم هوني تكري automatiquement جوجل فورمز وتحط لي كيستيون نتاعك. دونك وهوني اي موديفيكاسيون تصير على الدوكيمون هذايا il sera automatiquement modifiable لنا. به
دونك انا نجم هوني نحط له كويز sur microbit. Carte, je note deux questions. Microbit est une carte électronique. Électronique programmable. نعمل une petite intervention ميسالش. ماش تعملي؟ أي؟ pour le quiz الكود accessible directement يعطيك la main باش تبارتاجي على الجوجل كلاس روم. يعني اللي عنده دي كود ديجا مخدومين les challenges كلهم automatiquement يعطيك la main pour partager directement على الجوجل كلاس روم. Très bien. ترى تندخلوا على الكود. يعطيك la main طول بارتاج يا اما بالكود ولا طول sur الكلاس روم تعطي الكود كلاس. سي تو. تعطيه الكود كلاس. لا انت تدخل بارتاجي تختار الكلاس اللي حاجتك بها خاطر هما باش يكون عندهم بليزيور كلاس بار انسينيون. دونك الكود هذاك يعطيك لا ما بور بارتاجي طول على الجوجل كلاس روم. ما تستحقش تهز كوبي لو ليا وتهز تعمل له كولي بعد ولا تعمل كويز من عندهم طول. اذا عندك حاجه حاضره في الكود جيماجين لا ماجوريتي خدموا بيه. دونك تعمل بارتاجي تشوف بارمي لي شوا يحط لك جوجل كلاس روم. ليه يا وانا ديجا دخلت على الكود لنا في 3 بوين شير هكا. اسمع اول ما نسمع به الكود شنو هذا برا بعطينا فكره صغيره. يا كلاس روم صحيح. الوغ الكود هذايا سي ان سيت تصنع به دي كويز اون لينيا. والحلو انه بون هوني لازم يكون عندك سمارت فون واورديناتور خاطر مش كيما اللي باش يجي على الاورديناتور مش كيما اللي باش يجيك على التليفون. فيه معناتها الاول معناتها فم معناتها سي ان اوتي دو شو يقولوا هو دانتراكتيفيتي مع الاليف. وهو معناتها دو كولابوراسيون خاطر ما تنجمش تخدم به وحدك لازم لي زيليف معاك باش يدخلوا بلايرز باش يجيهم معناتها باش يجيهم ان كود باش يدخلوها في تليفوناتهم يدخلوا على kahoot.it يجيهم معناتها انت تعطيهم الكود على الاورديناتور وهما يدخلوه بعد يعطيو دي بسودونيم لرواحهم ويجي تو احنا نعملوا له هذايا كاوت تو نعملوا له مره سيسيون وحده ويلعبوا في نفس الوقت على نفس الابليكاسيون على نفس اللعبه. الحلو انه معناتها الكيسيون تجي قدامه في الداتا شو ولا في الاورديناتور وتجي في السمارت فون نتاعو في اشكال شكل مثلث مربع وفي شكل الوان زاده. دونك ما يراهاش الكيسيون في تليفونه لازم يكون مركز مع بين الاورديناتور والتليفون. لازم دو زاباري في الكود لازم اي اما ايمان سامحني في الابرونتيساج توا ا ديستانس تنجم تبدل اللي عندك تبدلوا بالتشالنج وتعطي نفس الوقت كما انت عملت بوندون 3 جور بوندون اون سيمين ويلعب كل تلميذ وحده وترى الريزولتا وحدك قداش من تلميذ دخل وقداش لي سكور نتاعها. سي تري اغريابل توا ا ديستانس. تنجم ا ديستانس تخدم به في شكل تشالنج. به هوني كما قالت سونيا دونك نجم نبارطاجي الكويز هذايا الكود في الكلاس روم نتاعي. ما صاب مدام ايمان تبرمج لنا حصه على الكود. انا زاده حبيت نحضر الملفات يا اخي الغالب الوقت نخدم فيه هو اللي تعمل فيه الفورماسيون تاع الكهوت الملفات. كاود مرة فاتت انا عملتها في بالي انا كاود. لا مش انا لا باهي ان شاء الله اوكي. ميرسي بيان. افيك بليزير. دونك لنا نجمو نصنعو كويس بالجوجل فورمز ويتحط كما قلت يتحط هوني اوتوماتيكمون مع الكويز مع السيسيون كويز البارتي الكويز اللي انت باش تصنعها. ديما هوني نثبتو في لي بارامتر
قداش زاده من بوان حسب انت الكويز اللي صنعتها. خاطر هوني في الجوجل فورمز تنجم تصنع قداش من كيستيون. دونك انت هوني حسب لي كيستيون اللي عندك 5 كيستيون 6 كيستيون، دونك تحط لي بوان اللي تحب عليهم. في الاخر انت تنجم تخدم ان كور سور 20 فيه كويز فيه دوفوار فيه كيستيونير اللي تحب انت. هوني عندي دات ليميت، اون فوا يفوت الدات ليميت يتسكر الكويز، ما عادش يتسكر هذا الكل يتسكر، ما عادش يتحل. دونك تو سبيسيفي هوني الدات كيما تنجم تحط، ما تحطش دات ليميت. لو تيم دونك انا هوني باش نحطو تحت ميكروبيت نيفو 2، وبالطبيعه هوني جو بو كريي اون غري ديفالواسيون. ولو انه هوني نجم انا زاده في الجوجل فورمز نجم زاده جو كري اون غري ديفالواسيون، خاطر شفتوا هوني توتال بوان. به بون انا نستعملوا برشا الجوجل فورمز مع تلامذتي، سورتو كي عندي دوفوار تيوريك ما نحبش نعطيهم سور بابي، دونك نعطيهم سو فورم دو كويز على الجوجل فورمز والا على الاوفيس 365 فورمز. دونك ياسر طياره وسامبل يوتيليزي على الاخر، وتحسوا برو هكا معناتها كالم، ما فهمنيش كي الموزيك كيما بون كيما المانتيمتر ولا كيما الكاوت. تحسوا الاخر ايفالواسيون في وسط القسم برا، معناتها جوست في اول حصه ولا في اخر حصه، ما في دوفوار في شكل دوفوار. احنا سيرتو بروفيت لانفورماتيك نستعملوا الجوجل فورمز ولا الاوفيس 365 فورمز. به لنا باش نحط بوبليي لو دوفوار. فوالا دونك لنا كيما تشوفوا عندي كور ميكروبيت تحت ديبوتي افيك ميكروبيت، تحت التيم ميكروبيت نيفو 1 عندي ان دوفوار. هوني هذايا دوفوار وهذايا دوكيومونطاسيون وهذايا كيستيونير، ونفس الشيء بالنسبه للكيستيون ما يتبدلش حاجه كبيره. باهي لنا شفتوا لي تيم يجوني على اليسار. باهي نمشيو توا للبيرسون، خاطر هذايا ما عنده حتى فاعليه اذا ما يكونش معاك دي بيرسون معاك في وسط القسم اللي انت صنعته الافتراضي. به هوني في لي زونسينيون جو بو انفيتي دي زونسينيون معايا يخدموا معايا، نبارطاجي معاهم لو كور. ما نعرفش انا نجم انا هوني الوغ. به باش نشوف عندي شي ميل كالكو بار. باش فوالا. به دونك قد نلوج على ميل فاطمه بوان وزيز. فوالا جيني ايمان تنجم تبعث اللين زاد نو؟ اي نجم نبعث اللين، والا مش اللين نجم نعطي لو كود. اي لو كود لينا احنا، اي ان كود هذيك هي كود كلاس. خاطر هوني تو باش يتبعث لك اللين، هوني كنحط الميل باش يتبعث اللين على الميل نتاعك، باش يتبعث اللين نتاع الكلاس على الميل نتاعك. كما نجم نعطيك الكود، تبدا مثلا انت في فورماسيون، انت باش تعملها الفورماسيون وانت عندك بليزيور دوكيومون، تحطهمش على البادلات ولا منعرفش انا تحطهم، ولا عندك برشا، عندك دوكيومون بي دي اف وعندك دي زيكزيرسيس وتحب تعطيهم لي زونسينيون اللي انت تفورمي فيهم. دونك تعملوا لهم كلاس روم فيرتوال وتعطيهم لو كود. وينو لو كود؟ تلقاه في الفلو هوني، تقول لهم ادخل على الجوجل classroom.google.com وفي عاود كري اون كلاس rejoindre اون كلاس وتعطيهم لو كود هذايا، هما يدخلوا اوتوماتيكمون في الكلاس اللي انت صنعتها، يلقاو لي دوكيومون اللي انت تحب تعطيهم لهم سور فلاش ديسك ولا تبارطاجيهم لهم. به نرجع للبيرسون. سؤالي ايمان سامحني، سؤالي اذا باش نزيدوا دي زونسينيون سا بو سو فير بالكود مش كان بالايميل، معناها احنا تو عملت هكا ولا؟ اي بيان سور. اي كيما قلت لك سونيا، انا مره حضرت في فورماسيون افيك ان كوليك، ما غير ما احنا ما شاء الله قرابه 30 انسينيون باش يقعد ياخذ في لي زيميل نتاعنا، نو بارطاجي لنا كود وقال لنا هذا الكود ودخلوا. دونك ديريكتومون دخلنا في الكلاس ما غير ما يعرف لي زيميل نتاعنا. وهوني اي عايشك سونيا. وهوني لي زيليف، دونك عندي دي زيليف مثلا انا هوني
نجم نحط باش نحط ميل متاع ان الاف به. دونك شادي ميمي فوالا جيني مريقل، معناتها الميل إن فوا يجيك راهو مريقل، اذا ما جاكش راهو فما مشكل. فوالا جو بو انفيتي قداش من اليف، معناتها مش كل مره بالواحد جو انفيتي، دونك تنجم تحطهم الكل. اذا كان انت لي زيليف نتاعك معناتها ما خديتش لي زيميل نتاعهم، دونك كيف تنجم لنا تبارطاجي تعطيهم الكود هذايا وتقول لهم يدخلوا على classroom.google.com ورجواندر. دونك كيما هكا. دونك انا هوني اول حاجه باش نعمل له كوبيي. الور لنا ما نجمش ندخل انا جوست باش نوريكم كيفاه. دونك